les filles, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Machallah, une vidéo sur mes produits finis. الحشومة une youtubeuse اللي ما دارتش في البرودوي فيني هذه شرايط باش نتاعها ندوي حتى لواحد. دونك فريمون بغيت نصور لكم مي برودوي فيني ومي فافوري مي ما عرفتش علاش ديما كنأجلها اي دوكو ما درتها لكمش. من اليوم ان شاء الله جبت لكم هاد لا فيديو هادي. انا كنبغي فرانشمون هاد جون دو فيديو باسكو كيجمع لكم با مال دو برودوي في اون سول فيديو وكيعطي الراي ديالي عليهم باش ما تكونش رديتو على بزاف. صراحه كان دوك الناس اللي كيكملوا بزاف لي برودوي مي اختاريت تكون دي برودوي اللي ما هضرتش عليهم ديجا ولا شي حوايج جداد نوري لكم في لاشين ديالي. دونك فوالا الا مهتمين بغيتو تعرفوا لي برودوي اللي كملت الراي ديالي عليهم واش عجبوني ولا لا بقاو معايا حتى التالي. البرودوي غادي نقدم لكم هنايا سي اون كريم دونك كريم غليسوليد و جو بونس كو با مال دونتر فو اللي كيعرفوها. صراحه هو با مال دو فوا كنمشيو كنشريو على دي كريم اللي كيكون الباكاجين تاعهم زوين اللي كتكون الريحه تاعهم زوينه مي يفو دير فرانشمون كو هاد لي برودوي هادو اللي كيكونوا تاع البارافارماسي اللي لا علاقه كما كتشوفوا مع الباكاجين سامبل روج با بلوس مكتوبه فيه كتبه اي سي تو كيكونوا دي فوا تري تري افيكاس. انا هاد لا كريم هادي خديتها اون فيت اليديه باسكو انا مشكل حياتي بيناتنا هي اليديه. فيما كانت شي مصيبه كتجي اليديه وناشفين اول حاجه. ثاني حاجه كيكون عندي كما كتشوفوا هنايا غامقين على الباقي نتاع اليديه وطفاري خلاص ما يزيدوا شويه صافي ما كيكونوش مزيانين. اي جو بونس غادي نجرب داك التريتمون سائرون كنسمع عليه بزاف الى طون فرانشمون اني نجربو نشوف الا كاين. هذه خديتها على ود ليدغاتاسيون عندي اليديه كما قلت لكم ساج اون فيت على ود هاد لي طاش اللي كيكونوا هنايا. البنات فرانشمون هاد لا كريم هادي الا لقيتوها البنات اللي سورتو اللي عندهم لا بوستيج جربوها 100%. اول حاجه ما كتيدمش وكنظن بلي كلشي كنكرهوا داك ليفي اللي كتخلينا على كريم ملي كتابليكا وكتبقى تيدمي وكتلصقي فين ما كاين. هادي با دو تو. ثاني هي كتحسيها بلي لا كريم كونسونطري يعني ملي كتابليكا فرانشمون كتحسي بليدغاتاسيون تو سويت بلوس انها كتبقى لواحد المده وكتبينيتري تري رابيدمون في لابو ديالكم. اي ماشي غير يديك كتسمع اليدين كتسمع الكور كامل ديالك ماشي غير يديك. اي لودور نتاعها فرانشمون ماشي مجهده مو كريم عادي بحال كتشمي نيفيا ولا. دونك فريمون ديك لا كريم عادي ما كاينش شي حاجه اللي هي زايده ولا. دونك ريحتها ماشي خايبه. دونك جو بونس كو اون جينيرال اي حاجه كنقلبوا عليها في اون كريم ايدغاتونط كتكون بهاد فرانشمون يعني اي بنت عندها هاد البروبليم هذا تاع لابو تاعها اللي كتنشف اي حاجه كتقلبي عليها ما كتيدمش كتدخل دغيا ريحه ماشي خايبه وكتعطي لافي ديالها فرانشمون كتلاحظي ليدغاتاسيون اي هادي فرانشمون اي توب دو شي توب. انا كتعجبني بزاف اي نعاود نشريها ونشريها كما قلت لكم. انا سي غار انني كنعاود نشري دي برودوي جيم بيان اشاك فوا انني نكتشف شي حوايج اللي هما جداد ولكن كاين دي برودوي تالمون كيعلموا معايا كو نو كيوليو مني دي انديسبونسابل. ثاني برودوي غنهضر لكم عليه سي ان دودورون لا مارك سوكري. جو بونس كو كاملين سمعنا بهذا البرودوي هذا كندير شويه البوز سور دي باج فيسبوك دي فوندوز كيقلبوا على لي سونتر اللي مختلفين دونك فريمون كندير البوز. اي انا جربته باغ كيوريوزيتي بغيت نعرف هذا البرودوي هذا اللي الناس كلشي كتهضر عليه شنو فيه شي حاجه اللي هي اكسبسيونيل. اي صراحه انا هذا الوغ بين قوسين البنات اللي من وجده اللي كيسولوني بزاف دي كومونتير دي ميساج اي تو. انا البارفيومري اللي كناخذ من عندها هي بارفيومري وحده سميتها بارفيومري العربي جايه في سوق طنجه. هذا كل واحد اللي كناخذ من عنده باسكو عنده دي برودوي ما كيكونوش سورتو في وجده ودي برودوي مثلا بحال فيكتوريا سيكريت كيكون عنده بحال لي مارك بحال تاع ديسون بحال نوكس يعني عنده دي برودوي اللي كوميم بحال تو فيت يعني دي برودوي ما كنلقاوش سورتو في وجده وعنده با مال دو برودوي. هذا هو اللي كناخذ من عنده باسكو عنده دي مارك. اي هو اللي لقيت عنده هذا السوكري هذا مي شفتو قلت اني بغيت نجرب هذا البرودوي لا داير شويه البز وكلشي الناس كتهضر عليه والبري تاعو ما كانش غالي باسكو كيدير 35 درهم وهذا هو جو بونس البري تاع الاغلبيه تاع لي دودورون ماشي شي حاجه اللي غادي تجربيها يعني ثمنه غالي با دو تو. دونك كيف لي دودورون العاديين دونك خديتو باش غادي نجربو. صراحه يعني كاين بزاف تاع البنات اللي كيعرقوا ولا اللي كيترونسبيريو وهذه ماشي مشكله. انا كما كنقولوا ترونسبيري يعني انا الجسم تاعي كيتنفس ما عندهاش علاقه بالنظافه هذه لا علاقه. انك مثلا كترونسبيري كما كنقول كديري ديودورون كديري الريحه وهذا دونك كتهلاي في راسك ولكن سيغتامون كترونسبيري الجسم تاعك كيفرز يعني كما كنقولوا كيتنفس. هذا ماشي مشكل يعني المشكل انك كتكوني مثلا كتعرق وانك الجسم تاعك كيتنفس وكتخليها هكا. دونك هذه غير بين قوسين حيت ماشي شي مشكله. انا اختي مثلا كترونسبيري ياك ولا يعني كنقول لك ترونسبيري كدير دودورون ولا مي مثلا واخا تلقى مثلا تريكو فازك ولكن الريحه ما كتكونش خايبه بالعكس تكون ريحه تاع البارفان ريحه تاع دودورون اكسيتيرا. البنات بغيت نقول لكم بلي هذا الدودورون هذا يحبس من داك من هاد لي في هذا يعني بحال مثلا ملي كدير هاد الدودورون ما كتبقاش تعرقي كيما موالفه وفريمون بحال اللي حيت فيه طارك ملي كتشمي ريحه الطارك نيشان في واحد الريحه شويه مجهده ولكن زوينه بزاف فرانشمون يعني خفيفه بريحه الطارق وزوين بزاف. ملي كتابليكيه فرانشمون كتلاحظي الفرق
يعني كتبداي ديري كتلاحظي الفرق، كتلاحظي مابقاش كترونسبيري بزاف، ريحته كيما قلت لكم خفيفه. يعني بالنسبه للبنات اللي يعني هكا يعني دودورون ولا جربوا هذا فرونشمون زالي ادوري. انا هذا اخر واحد استعملته هو هذا، حيت قلت لكم واحد المده بقيت مقدرت لي بقيت كنستعمل واحد المره بحال اللي كنقول واحد البرودوي كيطلع لك في راسك فوالا. حيت ما نقولكمش كيشيتو 9 المرات وانا كل ما كيكمل كنشري، كل ما كيكمل كنشري، كل ما كيكمل كنشري، ولات عندي انديسبونسابل. مي زوين بزاف، كيدير لي فيل تاعو تاع دودورون كيديرو وبزياده عاد. البخي تاعو ماشي غالي دونك خصها تسندر. البرودوي غادي نوريكم هنايا سي ان جيل انتيم دو لا مارك كورين دو فام. هاد لا مارك كتكون في كارفور وتقدروا تلقاوها حتى في لي بارفومري. بزاف لي بارفومري كيبيعوا هاد لا مارك هادي، دونك فيها بزاف لي برودوي واحد منهم هو هذا. هاد لا جيل انتيم هذا فرونشمون البنات غزال بزاف بزاف، عجبني دونك جي تيستي با مال، ولكن هذا عجبني. اول حاجه لان خصو 90% les produits اللي فيه ولا les ingrédients اللي فيه d'origine naturelle, sans parabènes et sans savon. Donc pour la partie intime je pense que هذا il est pas mal puisque فيه هاد الحوايج هادو، دونك شي حاجه اللي sans parabènes sans savon وفيه شي حاجه اللي هما ناتوريل، دونك زوين بزاف. ريحته بوغ الريحه ديالو فرانشمون شي حاجه اللي هي عاديه، بحال حسابهم الطرف. المهم واحد الريحه سامبل كلشي كتعجبو عادي مفيهاش شي حاجه. هنا كالم اي ابيز فريمون البنات كتلاحظوا الفرق ديالو ولا ليفيكاسيتي ديالو في لا بيريود. كيبان لك فريمون بلي برودوي زوين، دونك هذا زوين بزاف اي جو كونساي 100% البنات دي جيل انتيم. جربوا هذا غادي يعجبكم. الاخر اللي عندنا سي ان سبراي بارفومي بور لو كور، دونك هذا من لا مارك افون، دونك سي البارفان فام. اي بارفان فام فرانشمون لان مي بارفان بريفيري ماشي غير عند لا مارك افون مي اون جينيرال كيعجبني داك البارفان بزاف بزاف. ريحته كيجي اغلبيه تاع البارفان كيبيكيو في التالي، هذاك فيه داك لي فيه كيبيك في التالي، ريحه تاع فلورال غزاله بزاف بزاف. جو بونس كو الاغلبيه كيعجبهم هذا البارفان هذا تاع افون تاع فام الي توب. هذا السبراي هذا باش عجبني سو كيعاون انك كتثبتي البارفان ديالك كثر في لو كور ديالك، فريمون لا دوز كتولي كثر، دونك ديجا داك البارفان فريمون كيبقى يجو. اي بلوس ملي كديري مثلا مع لا كريم وكديري مع السبراي ديالو في نفس يعني البارفان كيحاول انه كيعطيك مده كثر انه كيبقى داك البارفان هذاك. فرانشمون جي ترو ادوري هذا السبراي زوين، كيبقى كوميم ان تي بومون، دونك فيه 75 ml. بيان سور الا درتي بوحدو راه ما كيبقاش بزاف، دونك واحد شويه كيمشي، مي مع البارفان دونك بجوج كيخدموا فريمون كيثبت لك البارفان كثر. هنايا عندي اون دوش كريم دونك دو لا مارك نيفيا. هذه كريم دوش دوشور دونك فيها 250 ml دوش سوان ويل داموند دوز، اي هذه فريمون زوينه. دونك سي كريم دوش اللي تاهي من داك النوع اللي غادي يعجب الاغلبيه. ريحتها فريمون خفيفه، ديك ريحه تاع الصابون، ريحه تاع البروبر با بلوس، فريمون كيعجب الاغلبيه. وفيها داك الكوتي شويه داك الريحه خفيفه نتاع لامونط، زوين بزاف بزاف هذا البرودوي هذا. كيموسي كيدير لي فين تاعو كي ادوسي لا بو، داك اللي يعني شحال هي فوالا كلاسيك عاديه تاع اي كريم دوش كديرها. فوالا دونك هذا الاغلبيه نتاع لي كريم دوش ما عندي بزاف، دونك كنوب بيناتهم. اي باش نكمل واحد سي كو عجبني، اي سورتو بزاف تاع المرات كتبغي داك الكريم مثلا غير شحال تاع البروبر وصافي. هذا زوين بزاف. اي كان بروموسيون دونك كانوا جوج نتاع لي كريم دوش جو كوا 32 درهم ولا، دونك فوالا سيتي اون بون بروموسيون. دونك كانت في كارفور كان هذا وكان واحد اخر، دونك خديتهم بروموسيون. اي كنستعملهم با ما دو فون داك الوقت لدابا. اي فرونشمون جو لادور هذا البرودوي هذا اي افيك دونك فوالا ملي يكون شي بروموسيون اكيد نولي ناخذ. عندي تاك دونك بيبي تاكو، دونك انا تاك من البرودوي اللي فريمون كنبغي عندي بزاف، لان كما كتعرفوا الاستعمال تاعو بزاف، الوصفات الطبيعيه كيستعملوه بزاف يجو. يعني انا كنخدموا هذا مثلا الا درت شي كريم كنستعملها باش نيدغاتي ولا كنبغي نابليكيه من الفوق، سورتو في لي زون انتيم ولا كيعجبني بزاف. فرانشمون كيعجبني حيت كينشف او ميم طون كيبيض، كيرطب لابو بزاف، فيه بزاف تاع الاستعمالات. تستعمل حتى تحت من لي زيسال اي تو. فرانشمون غزال هذا البرودوي هذا. كيقول لك كيستعملوه مثلا كشامبوان سيك، ما جربتهاش ما جربهاش وما عجبنيش. بحال كيتعلق ما عرفتش انا ما عجبنيش كذا داك اللي بحال مضبب الشعر ما عجبنيش. واخا الناس كيستعملوه انا هذا ما درتوش. كنستعملو شي مرات وصفات طبيعيه مثلا كيديروا كندير الطاك مع المسك، كنستعمل بحال مثلا لو دورو كيعطي واحد الريحه زوينه بزاف بزاف. فرانشمون فيه بزاف تاع الاستعمالات كنفضل انه يكون عندي كدير الصبا ودرك عارفين الطاك يعني من بلوتو من لي برودوي اللي فريمون غزال بزاف بزاف. والافضل انه يكون عندك الدار لانك كتحتاجيه بزاف. فوالا هنا عندي اون كريم دوش لا مارك فادون غريك ياورت على لاموند. دونك بغيت نقول لكم بلي هذا البرودوي هذا ناري نشفتو تعرف داك اللي كتبقاي تسنى نص قاطره يدوز ما تبغيش تكملي كتمشي به العام. هادو داك لي برودوي باسكو هذا اون فيت ما كاينش هنايا، دونك غير جابوه لي اي سا سون ايبر بون. شتي البنات ريحه الدانون،
شفتوها هذا الوحيد اللي ما يمكنش انني نوصفه. هذه الريحه هذه ما يمكنش انني نوصفها صافي. خصكم تشموه واش عرفتي داك واحد الدانون، ريحه المادلين، ريحه واحد الريحه شكل فريمون سبيسيال وغزاله بزاف. سا ايبر بون، يعني احسن سونتور سميتها حتى دابا فشي ديال الدوش فرانشمون غزال بزاف. بلوس ان فا كتجيني اغلبيه في لي جيل دوش وفي لي كريم دوش غزاله بزاف. كيموشي كيدغاطي كتبقى الريحه يعني فرانشمون هذا البرودوي هذا توب نتاع فا. جي ترو ادوري اي اوغوزمون كان عندي منو زوج، واحد كمل وواحد راني دابا كنستعمل فيه فريمون كيما قلت لكم ما كنستعملش بزاف تالمون يعني ولا خصني ضروري يكون عندي مره نلقى بعدا ما نديرو فرانشمون سا ايبر بون. وانا عندي فريمون كيعجبني هاد لي كريم دوش لي جيل دوش راه هي الحب بحياتي. دوكو جا اشاك فوا كنبغي نديكوفري شي حاجه هي جديده دي سونتور اللي هما جداد هذه احسن سونتور اكتشفتها حتى لدابا. عندي من لا مارك ايفولوديرم سوان دو فيزاج غوماج هيدراتون ا لويل داركون. فرانشمون جي ترو ادوري هاد البرودوي. شنو كاع البرودوي اللي كيعجبوني ما عنديش برودوي قليل تعرفوا لحقاش الاغلبيه تاع لي برودوي كنسول عليهم كنكون مثلا شايفاهم ولا كنشمهم قبل ولا دوكو اغلبيه كيعجبوني. دونك لي برودوي فيني ما نظنش فيها جيم ولا جيم با مره ولا جوج، مي اغلبيه كيكون دي برودوي كيعجبوني. ولكن هذه حاجه مزيان فوتو. الوغ هذا دونك هذا لا مارك ايفولوديرم دونك شون دو فيزاج غوماج هيدراتون ا لويل داركون. هذا ريحته الاولى كانت زينه بزاف. شوفوا بعدا لحقاش ما استعملتوش واحد المده هذه ما عرفتش علاش. واش كتوقع لكم واحد البرودوي مثلا كيكون كيعجبك واحد المره كتنساه حتى كتفوت واحد المده كتقولي يا نسيتو كمل فات لا دات داكشي كامل. هذا ما وقع له. واخا ملي شريتو كنت كنستعملو بزاف حيت دوك الحبيبات اللي كيغوميو غزالين ريحتو غزاله بزاف بحال ريحه البارفان فيه. ملي كتابليكيه كتحسي فريمون بلي كيدير لك الكوماج، كتحسي لابونيط كتنقى لك من بعد ولا كتحطيه بحال مثلا بحال ماسك. هاد لا مارك ايفولوديرم فيها بزاف. هذا واحد من الافضل اللي استعملتهم. هذا اللي كيكون بلاكون سينو فيه بزاف جو كخوا. فيه شي 3 تاع انواع اخرين مي هذا ماشي غالي كيدير حتى 21 درهم. فرانشمون غزال نولي نشريه سورمون نولي نشريه باسكو عجبني بزاف. هنا كيما قلت لكم كتستعملوه سوا كغوماج سوا كديروا كماسك مي لي توب فرانشمون لي توب. عندي زيت دونك زيت ارغاليت من الجمعيه تاع ايفولكي. هاد الزيت هادي فريمون غزاله بزاف. كنت ديجا درت لكم عليها 5 تاع المنتوجات اللي هما بثمن قليل ولكن الجوده تاعهم عاليه. هادي وحده منهم فرانشمون. كنت ديجا سمعت بلي زيت ارغاليت كناكلها ماشي زيت ارغاليت كدير الوجه، لان اللي كدير الوجه كتكون عندها فعاليه اكثر كتكون بيضاء والاخرى كتكون كما كنشوفها بحال الاورانج بحال لي صفراء. هذه لا كتكون بيضاء غادي الصفوريه دونك لونهم هذه فاتحه والاخرى لونها غامق. اي سي فري فريمون كتلاحظي الفرق ملي كتستعملي هذه تاع التجميل. انا كنت كنستعملها الاغلبيه في ديك لا بيريود مثلا ملي كنحيد الشعر اوغوزمون مابقاش كينوض لي باسكو مابقاش كنحيدو نهائيا هنا وكتبقاش دوزي نهائيا هاد لابارتي باسكو ما فيهاش غير تقربي لهاش. ملي ما عرفت كديري مثلا وجهي كامل يعني كدوز بلايص اللي هما فيهم ولا اللي فوق باش كيكون لابو كامله نقيه. هنايا كينوض لي واحد الحب كارثه شتي الحب تاع كارثه داك اللي كتبوق وما كيبغيش يمشيو. كنت كنستعمل هذه من الليل فريمون كنلاحظ بلي الحب كينشف الغدا اللي كيصبح لابو تاعي كتصافي اكثر. لان البنات اللي عندهم الحب ماشي معناها انا خصك تنشف الحب، بالعكس معناها بلي خصك تيدغاطي. دونك ملي كيقولوا داك الحب راه هذيك هي الوقيته اللي خصك تيدغاطي فيها اكثر مش انا كيتنشف فيها اكثر. دونك فوالا دوكو كنت كنابليكي من الليل كندير ديك هاد الزيت هادي فريمون كنلاحظ الفرق. كنحس بلي لابو كتصبح رطبه اكثر بلي الحب كينقص بلي فريمون كنلاحظ لا ديفيرونس واكثر هي باش ما يخليش لي تراس نتاع الحب. هذاك هو اللي كاين. اوغوزمون كان عندي قرعه اخرى اللي مور هذه مي فريمون عجبتني بزاف هاد الزيت. كنكونش كنعرفوا المنافع ديالها البنات شنو ما كانت واخا تاع اللي كناكلها تقدري ديريها في الكور ديالك في الوجه ديالك، ولكن الاكثر هي هذه تاع التجميل كتلاحظي الفرق اكثر. اخر برودوي عندي هنايا سي نيتويون اوتوماتيك دو لا مارك نيتروجينا. دونك هذا فيزيبل كبير دو اون كلشي سمعنا فريمون هاد لا مارك بزاف تاع نيتروجينا. الفوائد ديالها ليفي اللي كتخليه تو لا مارك فريمون غاليه مقارنه مع نيتويون اللي مسكرين فريمون غاليه مقارنه معاهم. مي كانت هي دايره شويه البوز حتى هي لقيتها في نفس البارفون اللي هضرت لكم عليها قلت الي نجربها. خديتها باسكو هي نورمالمون اليمين لي سامبورتي اي اد ا ريدوير لي بوطون بور اون بو نيت. يعني خديتها ديك لاباريت اللي كنت كان عندي داك الحب الخايب قلت الي نجربها يمكن هذا الحب ينقص مي صراحه نو. دونك اي نيطوي كتستعملي راه ماشي ديري غادي تولي ديك لابو بارفيت صراحه مع المداومه ايتو. مي عادي شنو كتعجبني انا من بعد كتخلي ديك لابو تاعك مثلا صافيه كتحسي بلي نقيه ايتو. مي جو بونس كو اي نيطوي كتستعملي كيخليك نفس ليفي من بعد.
ما عرفتش الفرق فين صراحه. يعني اي نيتواي كتستعمل كيخليك نفس ليفي، هذيك غاليه. حاجه وحده يمكن غتخليني نعاود نستعمل هذا البرودوي هذا، ولا انني نديرو على حسب ما كنسمع، على حسب ما كندير. يعني البرودوي مثلا بحال غارني ولا فيهم واحد الماده هذا ما فيهش، دونك كلشي فيه مواد تخيل حنا عارفين، مي هذا واحد الماده ناقصه فيه ما فيهش. بغيت نعرف عليها اكثر، دونك الا مثلا كان مزيان ولا يعني لابو فوائده حسن هذا هو. مي اي كتستعملي كما كتستعملي غارني بوان فينال، ما كاينش شي حاجه اللي هي فريمون جديده ولا بارفيت، نو عادي. دونك مي كيما قلت لكم بور البري تاعو صراحه ما كنظنش بلي كيستاهل داك الثمن ديالو. فوالا الناس كانت هذه الفيديو، جيسبر بيان انها تكون عجباتكم. جيسبر غادي تكون طويله، مي سمحوا لي سي غتكون مره في الشهر باش نعطيكم يعني لافي ديالي اكثر على دي برودوي اللي ما كتعرفوهمش، لي برودوي اللي كملتهم باش نعطيكم تجربتي معاهم واش زوينين ولا لا. دونك جيسبر هذا الفيديو تكون عجباتكم. الا كان لو نيسيتي با عليكي باش نعرف بلي كتبغوا هذا الجون دو فيديو ندير لكم ان شاء الله. كل ما نكمل واحد لي برودوي ندير لكم اون فيديو. نيسيتي با كومونتي، جادور لي كومونتير تاعكم، دونك نيسيتي با تخليو ان كومونتير سو لا فيديو او زابونوني ا ماشين الى اول مره كتشوفوا هاد لا فيديو هذه. ثم لي ريزو سوسيو راهم اون بار دانفورماسيون، دونك نيسيتي با انكم تتابعوني عليهم. جو retrouve ان شاء الله قريب في une prochaine vidéo.